السلام عليكم. كل شيء بالبركة على الكعكع مدار، وكل شيء بالبركة على وبالعمارة الدار. ان شاء الله حمزة، ان شاء الله خويا، ان شاء الله كي راك مليح. يا والله لا كنت تاع العرش، والله لا راك تبان كيما مولاي عاشور. الله يبارك، الله يحيد عليك العين. اسمع، ça va راك مليح حمزة؟ والله لا غاية، وكلشي جات فيك النص يا خويا، الشبوب الرباني وكلشي جات فيك النص يا خويا يا خويا يا خويا يا خويا، خيمة الميت على من دار. والله يا حمزة خويا، يا حمزة والله غير توحشناك. والله انا توحشتك. خليني ندير لك capture، ركز اللور ركز الرول ركز الرول، خليني ندير لك capture. ايوه دقيقة دقيقة، ايوه حمزة الرحمة على امك. خليني ما تقوش الحس، ما تقوش الحس، ما تقوش الحس، اركز. راه sorry كيما حبيت البصل في ذاك الكوس، اركب كيما راك ندير لك capture. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله اخويا الزين، يا اخي والله اخويا سعدها المرة اللي تديك، سعدها وويحها. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. حمزة جبت واحدة مقروضه. جبت واحدة مضروبة. مقروضه مقروضه. من السنون؟ لا لا، ضربوها الصياده بليسه جبتها. معليش تجبر تجبر، معليش تجبر. ان شاء الله حمزة، ان شاء الله خويا، ان شاء الله. والله لا عليك، والله ساعدها المرة اللي تديك، ساعدها المرة اللي تديك وتبني عليك الخيمة. ان شاء الله. وعمر مسلم عليك. مرحبا، والله سلم كاع عليهم اصحابك، كاع توحشتهم بك، سلم لي عليهم. ان شاء الله حمزة، ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله خويا. اسرة شو سيقم الكرسي سلم. والله يا حمزة خويا لا توحشناك. والله لا ما توحشكم، والله لا ما توحشكم. وانت غدوه نجيب العروس حمزة. يا برات برات ما عندوش الزهر مسكين، قال لك جيت وحده مكسرة. مقرضة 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 مقرضة. بس عديتها الجبار حمزة، دوا الجبار. ايه ساعة مسكينة مسكينة، الله يشافيها الله يشافيها ان شاء الله، الله يشافيها ان شاء الله. مقروضة داروا بروش وقاعدين ومن بعد قالوا داروا. ايه مقروضة. كراع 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 طويل على كراع. مسكينة. عندك ولا عندها؟ والله لا لا، هي مقروضة مسكينة، شوية جبرت. هذا كيما ذكرت، كيما ذكرت اليوم. ايوه نوض نوض نوض. مع اكثر من نفتحوا ملف، نفتحوا ملف. قاعد على جهة والله تحسب 100,000. حمزة دقيقة دقيقة، والله ما راك قاعد، قلت لك والله سلعوا يا ولدي، والله ما راك قاعد. هيا هيا خلاص هيا. الله هيا هيا روح. فين هبلوني دراري يا حمزة. bon احكي لي القصة تاع الزوجة تاعك كريمة، كيفاش تلاقيت بها وكيفاش يعني كيفاش كانت العلاقة تاعكم يعني باش تزوجت بها. انا تفضل تفضل تفضل، ايه تفضل. ونحكي لخويا حمزة كيفاش تلاقينا وقاعدين. واه دركا حمزة انا هدر باللغة من فضلك، من فضلك هدر باللغة، يعني هدر ما تهدرش بالدارجة، هدر باللغة العربية، كاين الناس راهم يتفرجوا فينا، هدر باللغة. ايه هي الطفلة صتها مع امها حمزة. ايه ذهبت اليها. ايه مع امها. مع امها، ذهبت اليها مع امها. يعني نعم. يعني كانوا في الطريق. كانوا على مثل الطريق. كانوا على حافة الطريق. قلت لها مساء الخير مع العشية. قالت لي مساء النور. سقسيت امها وقلت لها يا مدام هذه بنتك؟ قالت لي ايه انا بنتي. قلت لها مخطوبه او مش مخطوبه؟ قلت لها انا قلت لها انايا باش نجي طفله عجبتني وبنت فاميليا وما شاء الله. هيا بعت بابا وبعت امها وبعت la famille راحوا شافوها. كافة العائلة. اي راحوا شافوا المراة، راك معايا، راحوا شافوها وقاعدين. رأوها قولي راحوا رأوها. اي قلت لك الطفلة عجبتني. ايا من بعد بدينا نهضروا في الفيسبوك. على كل حال غير في الفيسبوك ما حابش تعطيني ال numéro، تعرفنا في الفيسبوك وقاعدين، راك معايا. وروح شدتها حمزة وعجبتني وعجبتها حمزة خويا، ودفعت المبلغ اللي كتبوا ربي، المبلغ مالي. ايا ودرنا عقد الزواج. ما يعني ما شرطوش عليك، يعني ما شرطوش عليك مبلغ باهظ. ايه ومضروبه شوية، مبليش يا حمزة، ضربوها الصياد على كل حال برجليها. شنو كانت تدير في الغابة هي حتى لحقوا لها الصياد امس؟ كانت تهتب. لا راح تلقط البلوط صافي فطر وغاسله ما شافوهاش، طاوها بزوج حبات. حلوف. بليسوها. حسبوها حلوف. حسبوها حلوف، بارك الله فيك، سؤال في محله. بالك كرعيها مشعرين من تحت بانت لهم كيما الحلوف. اي سلامة ثلاثة سلامة ثلاثة سلامة ثلاثة. كم تدعو لها بالشيبه ان شاء الله. لكن كم يتراوح عمرها؟ 35 سنة. ما شاء الله ما شاء الله. وأنت؟ وأنا 26. لماذا أتيت بها أكبر منك سنا؟ دقيقة والله ما سمعتك. لماذا أتيت بها كبيرة عليك في السن؟ لقد أعجبتني، لقد أعجبتني. ما الذي أعجبك بها؟ خانة ومشطة شعرها وعينيها زروقة. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ادعي لي ربي حمزة، ادعي لي ربي ان شاء الله لهنا برك. ان شاء الله الله يهنيك ان شاء الله. الله يهنيك ان شاء الله. وادعي لنا ربي يفرحنا ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله نتمنى لك المزيد من النجاح. مالك ما اشتغلت عليك؟ ابراهيم زكروت او جا ابراهيم زكروت. وين جا؟ او خرج عندي درك انا حمزة. لا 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 خرج عندي. اي عمري او قال لك ابراهيم دار لك علاش قلعت الجولة، قلعت الجولة وطلعوا لي، شوف قلعت الجولة وطلعوا لي، طلعوا لي طلعوا لي. اي امريكا طلعوا لي، حوس عليه حوس عليه. جيبوا شو جيبوا. دوك دوك سيدو حمزة. يعني الجنجره ما بيناتهم. اسمع لي خلنا. راهم يهضروا برا. ما خرجش عندي حمزة. انا فاهم نحوس استنى. والله ما خرج عندي يا حمزة. جا حمزة بصح راه يهدر. استنى. ما خرجليش ذاك والله ما خرج لي حبيب والله ما قدرت ساعة نعيط له. ساكن معايا. لا لا راه فاتح. الحبيب راه فاتح. والله ما خرج لي. خرج عندي بصح ما تقدرش تبعث له. ما نقدرش نبعث له حمزة. ما قدرتش انا فاهم. Dans la vraie vie, t'es un vrai. Il faut me dire en face, Noam. Viens en vrai. Merci, merci. مرحبا مرحبا مرحبا. يدين ما الحاجة اللي تهدر عليها حتى والله ما تدبها في الدنيا. زاد زاد جات الله سلكني بفرنسا، جات الله قوريه سلكني، لا بغيت ربي يسلكني يوك. لا بغيت ربي يدبر لي مرا، انت تزوجت البعبع. لا بغيت ربي يدبر لي مرا نطلع لك كاش قوريه. ما نعرفش الفرنسية انا والله ما نعرف حبه. هيا روح. وين تجي حمزة؟ في جمد. قلت لك وين تجي ان شاء الله؟ قلت لك في جمد، في جمد. واحد الشهر جديد راح نديروه يجي. ان شاء الله خويا، ان شاء الله جاي بالخير حمزة. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. واش نروح في بومي. وكي تجي لك يا حمزة. ودي كي هذه هضره وانا نجي لك. ربي يحفظك حمزة، ربي يحفظك. والله يا صاحبي هذه هضره يا ان شاء الله حمزة، ان شاء الله خويا. الله يحيينا ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله وتجي غير بالخير ان شاء الله. كي نولي قريب نجي نعيط لك نقول لك شحال تلبس وكاع. جيب يا حمزة، لبس 44 حتى 45. الله يبارك عليك صغيرة. سمعتكش والله ما سمعتك. الله يبارك ما تلبسش بزاف. 45. الله يبارك. سما 45 واش من الولاية؟ الولاية تاعنا نزيدوا الولاية واحدة اخرى. نعامه ولا ما نعرف وين راك تروح. حوزوا حوزوا ولا مقعدة، حوزوا اجري. نهضر مع الناس اللي جات تكسر لي في راسي بالهضره. سيد حمزة سيدنا كش وحده قوريه. انا نشوف، انا نشوف، انا نشوف، قريب الشر. قام والو اليوم. اي كحلة هذه يا حمزة. هذه كحلة ما طارتش. Bonjour. T'as fini tes études, non? Fermez la porte d'une fois, six fois, Casquilia, Joaquini, Verior, Kmerjini, Orzuarin, Schwind. Moi, c'est Steve aux états. ما بغاتش والله ما بغات الباب. قول لها ميرسي، قول لها باقي على خير. باي باي. ميرسي. صح هي ذاك. Je fais là. خليها تسمع لنا وبعد ندعوه. بلوه راهم دايرين له كيما عمي عمر. وين ترفع؟ اسمع انا خليها نحن راح نبلعوا واسمع راح ندير نفس. دقيقة حمزة. صح صح. اوه الحس مزيان كان يقلب عليهم. واش نهضر حس؟ حمزة. صاحبي. ابراهيم زكرت بعثت له ما كاشي. اسم. استغفر الله لا اله الا الله محمد رسول الله. بابا الاسلام في البيت. السلام. غير كيما تحط الاسلام يا حمزة. مبارك على صاحبي، مبارك عليك. الله يسلمك. استنى استنى والله ما قدرت. والله ما عرفت انا الحي صراحة كانت. ايه نقول نجيب واحد اريد. حمزة كنت بيس اريد لومامو نحكم بها. ها وتحكم بها علامة. ايه بالك غدوه ولا من غدا نجيب واحدة اريد. وانت شك داير؟ جيزي. لا جيزي باقي جيزي، جيب اريد ولا اريد تروى ولا جيزي كوندور. حي ما تقبلش هكاك. بونجور مدام. خاف لا نحيتها حمزة وخليها تجي. والله ما نحيتها، والله بونجور تاعك هي اللي نحيتها. ما حالتي انا راهي كيما الكلب حالتي. لا حاشا لله سيدي، حاشا لله. والله الله راك زينة. كون درت الفيتر كون عاونت روحك شوية. الكرسي مليح حمزة، شوف الله يبارك. الله يبارك. رانا في الليل ما تقولش bonjour، رانا في الليل. ها كيما نقول. ولا bonsoir. ايه bonsoir. هاكا. راك قالب. ايه. صح. اسمع راني معاه حمزة، نقص الغنى شوية. والله لا توحشتك البابا، توحشتك بيك بالجماعة تاعك هذوك اللي كانوا يجوا معك. بصح من الاول حمزة انا كنت نبعث ما كنتش تطلعني كاع. والله ما نشوف، والله كاع ما يكونش لي الاخر الاسم تاعك عندي كاع والو. شفت شنو ابراهيم راه وحده، قال لك حوستي على ابراهيم، قال لك راه وحده. روح شوف راه واحد اول. واه قال لك نحى الدولة. ماهوش وحده حمزة، راني شت بصح ماهوش وحده، راه مطلع. كودي خرج عندي. كيف هذوك يصرى لنا حنايا؟ بغيت نقولوا باي.